اللوز من أفضل المكونات الطبيعية الفعالة لعلاج مشكلات البشرة كالتصبغات وإسمرار أشعة الشمس وحروق الشمس، كذلك البثور وحب الشباب وندبات حب الشباب. كذلك هو من أفضل مصادر الفيتامين إي الذي يساعد على إعطاء نضارة للبشرة، يغذي البشرة بفضل خواصه الفريدة المضادة لعلامات التقدم في السن والشيخوخة. فيعمل اللوز بكل الوصفات على تقليل ظهور التجاعيد والخطوط الدقيقة على البشرة. تابعي معي هذا الفيديو حتى الأخير كي تتعرفي على وصفات باللوز طبيعية للحصول على بشرة بيضاء وخالية من التصبغات والكلف وحتى النمش، ومن حب الشباب، البثور، الرؤوس السوداء والبيضاء أيضا. غير متوفر عندك اللوز في البيت، تابعي الفيديو حتى الأخير. يوجد كذلك وصفة بديلة للوز وهي طبيعية كذلك ولجميع أنواع البشرة. أولا نبدأ بصاحبات البشرة الجافة. أولا نأخذ اللوز. هنا اللوز نأخذ اللوز كمية قليلة فقط من اللوز، وينقع طبعا الكل يعرف طريقة تنقية اللوز. ينقع في الماء وبعدها ننزع قشور اللوز، نتركه يجف ويطحن على شكل بودرة ناعمة. يجب هنا طحنه على شكل بودرة تكون ناعمة لعمل هذه الوصفات. قلت بداية بصاحبات البشرة الجافة. صاحبات البشرة، الاستخدام المنتظم لصاحبات البشرة الجافة لهذه الوصفة يغذي البشرة، ينعمها، وكذلك يعطي رطوبة للبشرة. نأخذ ملعقة من بودرة اللوز تكون مطحونة، ملعقة شاي صغيرة، ونضيف عليها المكون الثاني وهو هنا الشوفان أو الخرطال. نحتاج لبودرة الشوفان أو الخرطال. يطحن الشوفان على شكل بودرة كذلك ناعمة. ونأخذ كذلك ملعقة شاي صغيرة، ملعقة شاي من بودرة اللوز وملعقة شاي من بودرة الشوفان. نخلط المكونات الجافة مع بعض، ثم تدريجيا نضيف الحليب يكون كامل الدسم. يمكن استخدام اليوغورت أو الزبادي الطبيعي في هذه الوصفة. نخلط المكونات جيدا، نتركها لترتاح لمدة حوالي ربع ساعة، وبعدها نقوم بتوزيع هذا الخليط من الرقبة حتى بشرة الوجه وعلى منطقة الهالات حول العيون كذلك، مع التدليك برفق في حركات دائرية، ونتركه لمدة ربع ساعة. ثم بعدها يشطف جيدا بالماء البارد، ويجب بعدها ترطيب البشرة بالمرطب الخاص بك. وخاصة هنا صاحبات البشرة الجافة أنصحهم بترطيب بشرتهم بزيت السمسم، وأنصح باستخدام هذه الوصفة يوميا للحصول على نتائج رائعة. صلاحية هذه الوصفة تدوم لمدة أسبوع كامل في الثلاجة. يمكن إضافة كبسولة الفيتامين إي أو كبسولة الفيتامين A أو كبسولة الأوميغا 3 لهذه الوصفة. آمنة للحوامل والمرضعات وحتى البنات من عمر 10 سنوات فما فوق. يمكن استخدام خلطة اللوز لهم هذه وبكل أمان، خاصة إذا كانت هنالك قشور على البشرة من هذا الفصل. الوصفة الثانية هي لصاحبات البشرة الدهنية. بالنسبة لصاحبات البشرة الدهنية نأخذ ملعقة شاي صغيرة من الطمي أو الطين أو الغسول. هنا اختاري أي نوع طمي متوفر عندك. هناك أنواع كثيرة من الغسول أو الطمي أو الطين، أنواع كثيرة. هناك الأصفر، الأبيض، الأخضر وحتى الأحمر. استخدمي هنا أي نوع متوفر عندك. ونضيف عليها كذلك هنا
ملعقة شاي صغيرة من مسحوق بودرة اللوز. نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض. إذا كانت هنا البشرة دهنية وغير حساسة أنصح بإضافة ملعقة شاي من عصير الليمون، ثم نضيف الحليب تدريجيا حتى الحصول على ماسك قوامه كريمي. نتركه كذلك ليرتاح لمدة ربع ساعة، وبعدها يوزع على بشرة الوجه والرقبة وحتى اليدين وكامل الجسم. يمكن استخدام هذه الوصفات. نتركه لمدة 10 دقائق ثم يشطف بالماء البارد. هنا هذه الوصفة تستخدم بالنسبة لصاحبات البشرة الدهنية مرتين في الأسبوع. هي آمنة للحوامل والمرضعات والبنات من عمر 15 سنة فما فوق. إذا كانت البشرة دهنية يمكن استخدام هذه الوصفة وبكل أمان. صلاحيتها تكون في الثلاجة كذلك لمدة أسبوع كامل. ننتقل إلى صاحبات البشرة الحساسة. بالنسبة لصاحبات البشرة الحساسة نأخذ ملعقة شاي من بودرة اللوز، ثم نقوم بمزجها فقط بالحليب. يمكن هنا مزجها باليوغورت لا مانع أبدا، أو الروبا أو الزبادي الطبيعي دانون مسوس. نخلط المكونات جيدا. يمكن مضاعفة المقادير لعمل هذه الوصفة بالنسبة لصاحبات البشرة الحساسة لكامل اليدين وكذلك الجسم. تطبق هذه الوصفة بداية بالرقبة وكامل بشرة الوجه حتى منطقة الهالات. يمكن استخدامها وبكل أمان. تترك من 10 دقائق إلى ربع ساعة ثم تشطف جيدا بالماء الفاتر، ثم نقوم بتمرير ثم الماء البارد لغلق المسامات. تستخدم بشكل يومي بالنسبة لصاحبات البشرة الحساسة من أجل تفتيح البشرة وحل كل مشاكلها. آمنة للحوامل والمرضعات والبنات الصغار من عمر 10 سنوات فما فوق. يمكن استخدامها وبكل أمان. خلطة اللوز هنا كذلك لتفتيح البشرة، وهي كذلك تصلح لجميع أنواع البشرة. نأخذ ملعقة شاي صغيرة من اللوز المطحون، ونضيف عليها ملعقة شاي صغيرة من بودرة الحمص أو الحمص. بديل بودرة الحمص هنا هو الترمس المر. ونقوم بمزج المكونات مع بعضها البعض كذلك بحليب أو باليوغورت. نخلط جيدا المكونات. ممتازة هذه الوصفة لتفتيح البشرة وكذلك لإزالة الندبات والتصبغات. توزع على بشرة الوجه بداية بالرقبة وعلى كامل بشرة الوجه حتى منطقة حول العيون. نقوم بتوزيع هذه الوصفة ونتركها لمدة ربع ساعة، وبعدها نقوم بشطفها بالماء الفاتر ثم الماء البارد لغلق المسامات. هذه الوصفة آمنة للحوامل والمرضعات والبنات من عمر 10 سنوات فما فوق. يمكن استخدامها لإزالة اسمرار أشعة الشمس وحروق الشمس. رائعة هذه الوصفة بالنسبة للأطفال الصغار لإزالة حروق الشمس. وتستخدم هذه الوصفة كذلك بشكل يومي. هي آمنة وصلاحيتها في الثلاجة تدوم لمدة أسبوع كامل كذلك. بالنسبة لوصفة إزالة حب الشباب باللوز نأخذ ملعقة شاي صغيرة من بودرة اللوز. فهنا اللوز رائع لإزالة حب الشباب وآثار حب الشباب. نضيف على اللوز هنا الزبادي الطبيعي أو اليوغورت أو الروبا أو حتى الرايب، كذلك ملعقة شاي صغيرة. نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض. إذا كانت البشرة دهنية وغير حساسة أنصح بإضافة ملعقة شاي صغيرة لهذه الوصفة من عصير الليمون.
هذه الوصفة كذلك تعمل على تفتيح لون البشرة وتعمل على تقشير البشرة وتخلص من طبقات الجلد الميت والبكتيريا المسببة لحب الشباب. وبعدها نقوم بتوزيع الخلطة على بشرة الوجه، دائما بداية بالرقبة، تترك لمدة 10 دقائق ثم تشطف مباشرة بالماء البارد. تستخدم هذه الوصفة لمن تعاني بشرتها من حب الشباب بشكل يومي. النتائج تبدأ في الظهور من أول أسبوع لاستخدامك المنتظم لهذه الوصفات. هي آمنة للحوامل والمرضعات وكل البنات والشباب ممن يعانون من حب الشباب وآثار حب الشباب، يمكنهم استخدامها وبكل أمان. كذلك أنصح بتناول اللوز خلال اليوم، يساعد على تحسين عملية الهضم وعلاج حالات الإمساك، وهو طبيعي وكذلك له فوائد كثيرة للبشرة. صلاحية هذه الوصفة كذلك تدوم لمدة أسبوع كامل في الثلاجة. غير متوفر عندك اللوز في البيت، أنصح باستخدام هذه الوصفة. نأخذ الفول السوداني وبما يسمى الكوكاو، عندنا فول سوداني غير محمص من قبل. نقوم بطحنه كذلك وغربلته على شكل بودرة. هذا ما نحتاج إليه. ونحتاج كذلك هنا إلى زيت اللوز الحلو، زيت اللوز الحلو في هذه الوصفة. ونحتاج كذلك للروبة أو الزبادي الطبيعي أو حتى الحليب أو اليوغورت. هذه الوصفة كذلك صالحة لجميع أنواع البشرة حتى الحساسة، يمكن استخدام هذه الوصفة وبكل أمان. نأخذ بودرة اللوز الفول السوداني أو الكوكاو، ونضيف عليها ملعقة شاي صغيرة من الزبادي الطبيعي، اليوغورت أو الياغورت أو الروبة أو الرايب، ثم نضيف عليها ملعقة شاي صغيرة من زيت اللوز الحلو، حوالي ملعقة شاي صغيرة فقط من زيت اللوز الحلو. حتى تكون الوصفة هنا صالحة لجميع أنواع البشرة. نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض، ثم نستخدمها على البشرة دائما بداية بالرقبة وكامل بشرة الوجه حتى منطقة حول العيون وعلى الهالات. كذلك يمكن استخدامها لمدة ربع ساعة، وبعدها نقوم بشطف البشرة بالماء البارد مباشرة، ثم نقوم بترطيب البشرة بزيت اللوز الحلو. في كامل هنا هذه الوصفات ولجميع أنواع البشرة نقوم بترطيب البشرة بزيت اللوز الحلو حتى تكون هذه الوصفات نتائجها واضحة وبسرعة. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.